غربت الشمس وكملت حكاية سناء، لكن حكاية ال clown مع الخيبات لم تنتهي بعد. تحت ضوء القمر وعلى شعاع النار همس ال clown في أذن زعلان وقال: ما ربطونيش بسبب ضعف ولا خوف، على العكس كنت دايما الأقوى. ربطوني بسبب ثقة عمياء، بسبب نيتي فيهم طحت بين يديهم. حرقوني بالنار، صوروني في أبشع مشهد هوان باش ينالوا من اسمي ويوسخوا سمعتي. أعماهم حب الشهرة والظهور، وكان لنسبة المشاهدة في قلوبهم أثر أكبر من أثر الطبس اللي جمعنا في يوم من الأيام، أثر أكبر من أثر قطعة الخبز اللي حرمت نفسي منها في شدة جوع وقلت كي يشبعوا صحابي نشبع، أثر أكبر من أثر مال حرمت نفسي منه في أزمة فقر وقلت كي يقنعوا صحابي نقنع. هادو صحاب تاجروا بيا في المواقع باش الناس تعرفهم في الواقع. سجل يا زعلان الخيبات، الجراح بقات، والصحبة مشات، والصحبة مشات، والصحبة مشات، والصحبة مشات، والصحبة مشات.